عائشة رضي الله عنها حين سئلت كيف كانت صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم في رمضان، فقالت كان لا يزيد في رمضان ولا غيره على 11 ركعة، وربما صلى 13 ركعة، فهذا العدد هو أفضل ما تصلى به صلاة التراويح. وإن زاد الإنسان على 11 ركعة إلى 23 ركعة أو أكثر فلا حرج، لأنه لم يرد عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم تحديد الركعات، بل سئل صلى الله عليه وسلم عن قيام الليل فقال صلاة الليل مثنى مثنى، فبين العدد المحدد لكل تسليمه وهو مثنى مثنى، ولم يبين عدد التسليمات، فدل هذا على أن الأمر موكول إلى الإنسان وأن الأمر واسع. ولكن لا شك أن العدد الذي كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يحافظ عليه أولى من غيره. والعلماء مختلفون حسب اجتهاداتهم، فمنهم من يرى أنها 13 أو 11، ومنهم من يرى أنها 23 كما صلاها أبي بن كعب لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في عم عمر في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، ومنهم من يرى أنها 36 إلى غير ذلك من الأقوال، والأمر في هذا واسع. وكما قال شيخ الإسلام ابن تيمية أن الأمر يختلف باختلاف نوعية الصلاة، فمن كان يطيل القراءة والركوع والسجود فإنه يقلل من عدد الركعات لأن هذا أرفق بالناس، ومن كان يخفف القراءة والركوع والسجود فإنه يكثر من عدد الركعات. نعم. إن عدد صلاة التراويح ورد أنها تصلى 11، ووصل صلاتها إلى 36، ودون ذلك صليت 21 و23 ونحو ذلك، وكل ذلك جائز بحمد الله عز وجل. المقصود من هذا كله أننا نعلم أن عدد الركعات أمرها سهل ويسير، وهذا يختلف باختلاف إقبال الناس على العبادة أو انشغالهم عنها، ويختلف أيضا باعتبار طول القراءة وقصرها، فإن المرء إذا أطال القراءة قلل الركعات، وإذا قصر القراءة أكثر وأزاد في الركعات. ولا يصح لأحد أن ينكر على من زاد على عدد معين من الركعات، بل إن الإمام مالك وهو إمام دار الهجرة نهى أمير المدينة أن ينقص عن عدد معين، فدل ذلك على أنه نظر إلى الأصلح وأن كل ذلك جائز.